بزاف ديال الناس كيصحابهم باللي ال trading هو تجلس قدام ال chart 8 ديال السوايع في النهار، وتجلس غير مقابل داك ال chart والنهار كامل وانت كتسنى وتجي هنا وتقلب هنا وتقلب هنا وتقلب هنا تدخل في الصفقة ديالك. bien sûr هادشي غادي يكونوا كيديروا شي ناس، ولكن راه ما عمرهم غادي يكونوا خارجين profitables، لان هذا النوع هذا اش كيكون كيدخل في 20 صفقة في النهار، يدخل هنا ويقلب ثاني في صفقة اخرى، ويقلب هنا ويبقشش هنا ويخربق هنا، وراسو يأول ليه شي دخله ولا شي setup ما كاينش، كيبقى مضارب مع ال chart حتى كيحرق ال compte ديالو اولا كيخرج خاسر في النهار ديالو. هذه الاولى. ثاني حاجة هو ان باش انك تجلس 8 السوايع، 10 السوايع في النهار، امتى كيكون هادشي؟ كيكون هادشي في الوقيته ديال ال backtest او الوقيته ديال التعلم. بحال اي واحد اللي خدام في ال trading او لا اللي كيتريدي، فراه في الاول فاش كيتعلم وكي backtester، فراه من حقك غادي تجلس 8 السوايع قدام ال chart، ال backtest، ال backtest، ال backtest، ال backtest، جورنالي تباكتيستي، جورنالي تباكتيستي. ولكن بمجرد كتحط الاستراتيجي ديالك قدامك بالقوانين ديالها، فراه الوقيته اللي كتريدي فيها في النهار راه ما كتفوتش ال maximum ساعة ولا ساعتين في النهار، كتدخل في الصفقة ديالك، كتسد ال PC وكتزيد في حالتك. bien sûr على حساب استراتيجي، كاين اللي كيدخل جوج صفقات، كاين اللي كيدخل ثلاثه، mais صفقة وحده، جوج ال maximum، راه هذا هو احسن trader يقدر يكون، ومنها كتخرج مرتاح نفسية هي هذيك، وكتخرج profitable bien sûr الا طبقتي القوانين ديالك. وكاينين الناس اللي كيسكالبيو، هادوك راه كيجلسوا قدام ال chart، ولكن راه باش ما نكذبش عليك ما عرفتش كيفاش كيديروا ليها، ولا كانوا كيخرجوا بها profitable راه تبارك الله عليهم. donc اليوم غادي نبارطاجي معكم غير programme او الروتين اللي كنخدم به انايا. donc اول حاجة اش كندير، هو اول حاجة كي كنفيق كنشعل TradingView، كنشوف شنو واقع، يعني كنشوف ال chart ديالي، كنمشي higher time frame ديال كيما بارطاجيت معكم 15 دقيقه، كنشوف ال direction ديال ال marché، ياك ما تشونجا، ياك ما دار شي بيع شي شوش، او لا باقيين في نفس ال direction. بمجرد كان identifier ال direction ديالي هي ال buy ولا ال sell، كنشوف ال liquidity اللي تكونات عندي في Asia range او لا في ال range ديال اسيا اللي هو بالليل، يعني Asia session. كنشوف liquidity اللي تكونات فيها، كنحددها وكنحدد ال niveau ديالها، كنشوف اش كاين فوق داك ال niveau، واش كاين مثلا شي pivot point، شي VWAP level، او لا شي FVG اللي غادا تحترم. كان identifier هم، كنحطهم، كنشوفهم، ومن موراها اش كندير؟ كان نحط واحد sonner او واحد ال réveil، واحد ال alert غادي نوري لكم على داك ال niveau. بمجرد انه كيتقاس، من موراها كنتحط قدام ال chart وكنتسنى ال entrée ديالي. هادشي اللي كندير كليا في TradingView، ما كنزيد حتى شي حاجة من غير الا كنت مثلا كن backtester شي استراتيجي اخرى، او لا كن backtester نفس الاستراتيجي وكنحاول نشوف الا نقدر نحسن من شي بلاصه، كنجلس قدام ال chart. ولكن في اغلب الاحيان هادشي اللي كندير، كنحط ال alert ديالي تماك اولا ال sonner ديالي في داك ال niveau، وكنمشي نسالي داكشي اللي عندي في النهار ديالي. فاش كتصوني فراه كتوصلني notification في التليفون، او الا كنت قدام ال PC فكتوصلني notification، وكنمشي وكنتسنى ال confirmation الاخرى ديالي باش كندخل. هادشي اللي كندير في TradingView. ثاني حاجة اللي مهمة بزاف هو كنشوف ال news اللي كاينين في هذاك النهار. ضروري نعرف شنو واقع، يعني الا كاينين شي news اللي غادي affecter ال gold في ذاك النهار، فكنشوف امتى كاين بالضبط باش نحاول نشوف او نحاول ندخل في شي صفقة قبل دوك ال news بساعات او لا من بعد منها بساعات. يعني ما نحاولش ندخل في ديك الوقيته، لان واخا طير حتى طير، واخا تقول راه ال news غيخرجوا مثلا bearish ولا bullish ولا ما الى ذلك، فراه ما يمكن لكش ت predict ال news. ودوك اللي كي predict يوهم انا كيجوني غير كيقمروا وكيمشيو كيامن باللي مثلا راه bearish وكيدخل وكيدير buy. حيتاش واخا يكون عندك الحق، فراه ديك bearish راه قبل ما ال marché ما يتفرقع للفوق راه كيضرب واحد ال liquidity، راه مستحيل انت تعرف اش من niveau غادي يضرب لك. يعني داك اللي كيدخل في دوك ال entry ات يا اما كيحيد ال SL، يا اما غير كيقمر فيها، كما كيقولوا يا ربحه يا ذبحه. donc كنشوف ال news باش كنعرف كلشي. ودابا غادي نجيو غادي نوريكم l'exemple كيفاش كنحدد ال niveau ديالي، كيفاش كن activer sonner ديالي، وفاش كنمشي ال news باش نشوف شنو واقع. donc في الحالة ديالنا اليوم فراه confirmé باللي راه حنا باقيين bearish. علاش؟ لان عندنا الشورت هنايا mais مازال ما عندنا ال BOS هنايا، donc كنا كنقلبوا على ال sell. donc شنو هبط الدقيقة باش تعرفوا ال entrée تخادت غير كمثال، ولكن نوريكم كيفاش كدار. يعني مثلا liquidity ديالي هي هادي، كنمشي ل 3 minutes كنشوف ياك ما عندي شي FVG، ما عندي والو. donc عندنا هاد liquidity مع هاد liquidity هادي كيتخادو. donc اش كندير؟ كنجي كنحط واحد ال ligne هنايا في هذا ال niveau هذا، وكنجيو كن cliquer على هاد ال alert وكنديرو crossing up، باش بمجرد. ال marché كي crosser لينا هذا ال niveau، كيصوني ليا وكنجيو كنتحط قدام ال marché باش ناخذ ال entry ديالي. وهادشي اللي طرا، تكروسا مع 9 ديال الصباح وتحطيت قدام ال marché 9:13، دخلت في ال entry ديالي. 10 ديال الصباح سالا النهار ديالي وسالينا. هادشي بالنسبة لل niveau من كنحددو كيفاش كندير. بمجرد ما كنحدد داك ال niveau ومازال ال marché ما وصل ليه، فراه كنساه، كنمشي نشوف شنو غندير، يا ن backtester يا ندير شي حاجه. الحاجة الاخرى اللي مهمة كي قلت لكم هو كنتشيكيو ال news. انا شخصيا كنخدم ب Myfxbook، كيعطينا ال news كاملين، وكتجي مثلا النهار ديال مثلا 3 ولا 2، نقول سيدي هاد السيمانه، انا اليوم الثلاث، donc ال entry نقولو ديال 3، نجيو ل Tuesday، نديرو كاع today Tuesday، voilà، وغنجيو كنشوفو ال news، كنقلب على داكشي اللي غادي ياثر لينا على ال marché واللي ال high، يعني high غادي ياثر عليه ديال بصح. surtout كنقلب على ديال الامريكان ال USD، وكنجي كنقلب على اليو اس تي، يو اس تي، يو اس تي، ولكن كاملهم low، ماشي شي حاجة اللي غادي t'affecte. لي high هي هادي، ومع ذلك ما غتكونش حتى 3 ديال العشيه. يعني في هذه الحالة هادي انا جاتني الصفقة مع 9 تاع الصباح، راه bien sûr غادي ندخل ليها وغادي ندخل ليها مرتاح، لان انت كما كتشوف سالت مع 10 تاع الصباح، بعيدة كليا على الوقيته اللي غادي يخرجوا فيها هاد ال news هادو. واخا ما غاديش ياثروا بزاف على ال gold، لان ماشي من دوك ال news اللي كيأثروا بزاف بحال ال news الاخرين اللي غادي نشوفوا معكم وغادي ندورو لكم، وفاش غتجي الوقيته ديالهم ويخرجوا غادي ن partager معكم ال marché كيفاش كي réacter اليوم وكيفاش تعطيهم باتساع في ديك الوقيته. في هذه الحالة نقدروا نقول لك اليوم ما كاينه حتى شي حاجة اللي غادي t'affecter ال marché، من غير الا خرجت شي news على غفله، يعني شي حاجة عندها علاقة بالحرب ولا شي حاجة قالها ترامب وما الى ذلك. mais هنايا كما كتشوف كتجي كتحط الصفقة ديالك، كتدخل، كتعرف ما كاين حتى شي مشكل، ال news ما كاين حتى شي حاجة اللي غادا t'affecter، يعني غادي تخدم بالاستراتيجي ديالك كما هي، ما كايناش شي حاجة اللي غادي تزعزع عليك الاستراتيجي ديالك. دابا كيجي من مورا انك ما دخلتي الصفقه، راه ما يمكنش عباد الله تدخل entry مثلا في 9:15 وتجلس مقابلها candle ب candle، candle ب candle، candle ب candle، candle ب candle حتى ل10:05. راه نفسيا راه غادي تمرضك ديال بصح. تخيل هو ال marché هبط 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 هبط، هو طلع شويه، صافي قلتي راه غادا ترجع لك شويه، هو هبط، هو هبط، هو طلع، هو غادي، هو غادي، هو غادي. راه ما يمكنش. دابا في هاد ال entry هادي راه مزيانه لانها مشات كليا مقاده، ولكن تخيلوا شي entry اخرى اللي كتلعب مزيان، راه ال gold راه كيدير هاد الفايد. مثلا هادي مشات هكا، مشات هكا مزيان، هادي مزيان، ولكن كاين entry ات الاخوان اللي كيلعبوا عليك. انت مثلا مشى هكا، شوف حتى فين رجع، هو يهبط، هو يطلع، هو يهبط. راه ما يمكنش تقابل ال entry ديالك. دخلتي في الصفقة ديالك، احترمتي ال rules ديالك، ما عندك حتى شي niveau اخر اللي يجعلك تشكك في ال entry ديالك، كتدخل ال entry، كتسد TradingView، كتمشي تسالي خدمتك شغلك ولا تمشي تنعس ولا شوف شنو غادي دير، اش عندك في نهارك، وكتنسى ال entry. bien sûr كتحدد ال SL ديالك، TP ديالك، وديك الساعات النتيجة ديال ديك ال entry راه انت ما كتحكمش فيها، انت طبقتي الاستراتيجي ديالك بالحرف. النتيجة كتعتمد على استراتيجي وعلى ال win rate ديالك وعلى ال edge ديالك. يعني الا كان عندك edge اللي زوين وكتدخل في الصفقة ديالك وما كتاثر عليك حتى شي حاجة وكتحطها وكتمشي، فراه مع الوقت غادي تخرج profitable. الا كان ال backtest تاع الاستراتيجي كتخرجك profitable. كنتي كتخربق، تردد هنا، تقدر تسد الصفقة بكري، يقدر هذا، فراه ال edge ديالك كيهبط، والاستراتيجي اللي كتكون مربحة بالنسبة لك انت تقدر تخرجك خاسر. donc كتدخل ال entry، كتسد ال marché، كتسد TradingView وكتمشي تفرج في شي حاجه، عندك شي حاجة اخرى تساليها. في الحالة ديالي مثلا نقدر نصور فيديو في يوتيوب، عطا الله ما يدار. ومجرد كضرب TP، فراه كندير واحد ال sonner هنايا وواحد ال sonner هنايا، niveau هنايا بحال هكا في ال SL، وكندير الا تكروسا تيعلمني باش نعرف بلي راه تسدات الصفقة بال SL، و sonner اخر هنايا TP نديرو ليها alert crossing down باش الا تكروسات نعرف واش ضربات TP. مجرد ديك الساعات كتكروسا كنعرف واش سالا النهار عندي ولا لا. هكا كيدوز عندي النهار الاخوان. وبعض المرات بحال هاد ال entry هادي راه ساعة اللي دوزت قدام ال chart وساليت ببساطه. كنتمنى تكونوا استفدتوا. راه حتى انا فاش يلاه بديت راه والله نعاود لكم شحال تنجلس قدام ال chart حتى تخلعوا. راه كان بعض المرات كتكون شي entry كبيره، كنبقى جالس هزيت التليفون في انستغرام، كندور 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 وكنشوف فيها، ها هي طلعت، ها هي هبطت، ها هي مشات ليا ال break-even، ها هي هبطت، ها هي هاجي. بعض المرات كنسدها في break-even، بعض المرات كنسدها في النص ديال ال profit، كل مرة وهي ما كنتلخليش ال entry تمشي. وفاش كترجع ليا ال SL، سبحان الله العظيم، ما كنسدهاش، كنخليها حتى تضرب ليا full SL. ومع الوقت راه غتعلم باللي ال entry دخلتي ليها ودرتي ال SL وال TP، خليها تضرب full SL يا full TP، السلام عليكم. راه الا استراتيجية profitable، راه الا طبقتي القوانين ديالك ودخلتي، نسى عليك ال entry. في حاله خربقتي شي حاجة في القوانين او لا دخلتي بكري ولا دخلتي معطل، هذا هو السبب اللي غادي يجعلك مقابل ديك ال entry وشاك فيها. الا دخلتي ليها بجميع ال rules ديالك مقادين، كتحطها، كتنساها عليك وكتشوف شي حاجة اخرى ديرها في نهارك. كنتمنى تكونوا استفدتوا. اللي عندكم شي تساؤلات خليوها لي في التعليقات. شي واحد اللي déjà كيتريدي وعنده هاد المشاكل هادو يقولها لينا في التعليقات. شي واحد اخر خدام شي روتين اخر يبارطاجيه معنا. وكيف العادة تهلاو في راسكم ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.